بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كيف حالكم اليوم؟ صورت الفيديو هنا طبعا عشان ما حصلتش فرصة نصور فيديو في المحل. ما شاء الله تبارك الله الزباين كلهم جايين على صفرة البخور. قلت ان نرشح لكم عطرين للجو الصقع هذا، جو السمح وجو الشتاء وجو اللبس الثقيل وكي. اول عطر طبعا خلطه التراويح الخاصة بينا، تصميم خاص. الزبون او المستهلك او عاشق العطور شنو يبي؟ يبي عطر ثبات وفوحان، ويبي الناس كلهم تسأله من عطر هذا شنو عطرك. باختصار العطر هذا قنبلة اطراء، كل حد حيسألكم يدير خط وراك. فيه من اغلى انواع العود، وفيه صندل، وفيه مسك وباتشولي. الباتشولي ضايفينها في القاعدة، شو معناها؟ معناها العطر ثباته عالي. بكل تجيكم عبوة معدنية زي هيك لو طلبتوها 100 دينار. عطر واحد اخر يعز علي، بكل، يمشي مع المدامات بالدرجة الاولى. عطر الكلاسيكية، عطر الفساتين، فساتين الداكنة السود وكي، عطر الزمن الجميل طالع في التسعينات. العطاء Guerlain Shalimar، شركة Guerlain من اقدم الشركات المختصة او صناعة العطور، بجد نحترم فيها. العطر هذا طبعا يمشي، نطفي النقال بس. العطر طبعا كما قلت خاص بمدامات، يمشي مع مناسبات، يمشي مع الفساتين، طبعا ثبات عالي، فوحان قوي. يعني بالذات انا خصصته حتى شنو؟ خصصت انه يكون شنو؟ يكون زيتي. عندي هيك بس بيناه زيتي يجي اجمل بواجبك، لانه شوية شوية خلاص صدق، خلاص شوية هذه زيتي يخنقك حتى انت. وطبعا العطر فيه ايحاء بجو في يعني جديات يردك للتسعينات، جديات. العطر هذا مقتبس بذكريات بالذات امهاتنا وعزايزنا، مقتبس مع موج حاجة فخمة زي كي. عبوة زي هيك، زيتيه، جيكم منقوشه زي هيك، قريبه من العطر الاصلي شاليمار، ب 100 دينار. وان شاء الله يومكم سعيد. سلام.